السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إن شاء الله تكونوا بخير ونشوف فيديو النهاردة. فيديو النهاردة يا جماعة هنعمل عطر مميز جدا، عطر نسائي فواح فريش. آه يعني من سن كده 25 ل 35 ل 40 سنة. هيكون مناسب جدا بالنسبة لهم. التخيل اللي أنا حاطط التخيل بتاعه اللي هو العطر ده هيكون صباحي، عطر يناسب العمل. عطر منعش، يساعد على ال- الهدوء من الاسترس يعني يدي انطباع جيد جدا. يدي طبعا الهدوء طبعا يا جماعة بيدي نوع من الانواع يدي قرارات. الست دي تقدر تدي قرارات في الشغل بتاعها. تقدر تكون متميزة في العمل بتاعها. هو ده الهدف من العطر اللي انا هعمله النهارده. طيب العطر مكوناته ايه؟ وبرضه دي فرصة قيمة جدا لو انت عايزة ان انت تصمم عطرك بنفسك. الادوات بسيطة جدا، بريكر صغير زي كده، تمام. طبعا زيوت عطرية. الزيوت عطرية ببساطة جدا تقدر ان انت تجيبيها من موقع. هسيبهولك برضه في وصف الفيديو لو انت حابة ان انت تاخدي دورة متميزة، برضه هسيبها لك في وصف الفيديو تقدر ان انت تتعلميها خطوة بخطوة وتوصلي للاحترافية يعني. طيب يعني الامكانيات بسيطه، مصه صغيره جدا تقدر ان انت تجيبها من على امازون بس، وهنشتغل بالنقاط مش هنشتغل بالميزان ولا اي حاجه لحد ما توصل لدرجه الاحترافيه. بعد كده تشتغلي بالميزان. ولو انت حابه برضه تستزيدي بموضوع الميزان وحابه ان انت تشوفي في فيديوهات هنا في القناه قدمت فيها كل شيء بالتفصيل، ازاي ان انت توصل لاحترافيه وازاي ان انت يكون عندك معلومات اكتر ويكون عندك كل تكوني ملمه يعني بكل اللي موجود حواليك. طيب يلا سريعا جدا. يعني ما بحبش الكلام كتير جدا في الفيديوهات، بس حابب ان انا ادي لكم المقدمه دي في البدايه. طيب شوفوا احنا اللي معانا ايه النهارده. معانا الاناناس، معانا التفاح، تمام. ومعانا هقول لكم ازاي نقسمهم قاعده عطريه دلوقتي. ومعانا كشمير مسك، ومعانا مسكيتون نوع من انواع المسك. طبعا كشمير مسك اخترته هنا لان بيديله شيء من الوقار، شيء من الفخامه يعني والحيويه كده للعطر. طيب معانا البرغموت وسي اي سي اي اس 3 هيديون، تمام. ومعانا ازاي ان احنا نربط بين المقدمه وبين وسط العطر. ربط بسيط جدا. البلندرات اللي هو اسيتيت، جنري اسيتيت، تمام اهو. طيب وطبعا لو انت مش فاهمه يعني ايه الربط بين الزيوت العطريه، هو شيء بدي تسلسل للزيوت العطريه بحيث ان بدي له انتقال سلس يعني. يعني اعلى توصيف يعني انتقال سلس للزيوت العطريه. يعني مقدمه العطر هيبقى فيها مثلا البرغموت والهيديون، تمام. هيديله انتقال سلس لوسط العطر اللي هو ايه هنحطه فيه الفواكه، تمام، اللي هو الابل والتفاح والاناناس، تمام كده. الموضوع بسيط جدا يا جماعه وهنشتغل بالنقاط زي ما انت شايف قدامك اهو. طيب نبتدي ازاي؟ عايزين نبتدي بالقاعده العطريه، ماشي نبتدي بالقاعده العطريه. طيب القاعده العطريه هنحط من كشمير مسك بالظبط كده، نحط منه 6 نقاط. يعني الموضوع انا مش انا ما بعملوش على سكيل كبير، انا بعمله على حاجه صغيره عشان بس تبقوا فاهمين وتقدروا ان انتوا تشتغلوا ورايا قطرات. الجماعه اللي كانوا بيقولوا لي في التعليقات الزيوت مش واضحه. هو للاسف يا جماعه بص، انا لو انا جبت كده للاسف ال ال الزيوت اللي قدامي هي مدرجه، فالكاميرا كل ما اعلي مستوى الكاميرا برضو مش قادر ان هو يجي. فده اقصى تقدير يعني. اهو بسم الله. 3 طيب 6 قطرات، ويا ريت تلتزموا بالقطرات لان كل قطره من دي زي ما انا قلت لكم في البدايه ليها وزن وليها تاثير. التأثير بتاعها بيفرق جدا. على فكرة يا جماعة برضو ملحوظة مهمة جدا وانتوا بتيجوا تشتروا القطرات، ما تشتروش الكبيرة دي. الكبيرة دي هتستخدم معاكم وهتهلك معاكم زيوت كتير في واحدة صغيرة جدا.
من الزيوت بتبقى مميزه فعلا، ما بتستهلكش منكم زيوت كتير، يعني ما بتصدرش منكم زيوت كتير، لانه عشان احطها كده، عشان احط الزيت كده واجي اسحب، يعني لو انا سحبت كميه كبيره، ده طبعا بينزل في الزيت وباخد منه قطرات كده يعني. طيب المسك هنحطه قد ايه؟ نحط برضو 5، هنحط 5 بس، انا التاني حطينا 6، انا هحط ده 5. 4 5 بالظبط. الموضوع سهل وبسيط، ريحة منعشة، ريحة فخمة من الأناقة، هتديكوا إحساس قوي جدا. نبدأ بقى نحط ال الأناناس. هنحط قد إيه؟ نحط 4. أنا بحط نسب بسيطة عشان أنت كمان لما تيجي تستخدمي ورايا تحط نسب بسيطة توصلي للهدف اللي أنت عايزة توصلي له. الهدف اللي أنا عايز أوصله لك إن أنت تعملي عطر مميز بأقل الإمكانيات إن أمكن يعني، وفي نفس الوقت يكون عندك انطباع جيد إن أنت تعرفي الزيوت العطرية دي هل تجانست مع بعض ولا لأ. طبعا التفاح هنحط منه برضو، هنحط 5. وكمان الأسيتيت ده للربط ريحة زهرية كده، يعني ريحة زهرية مناسبة جدا مع البرغموت، ومناسبة جدا مع القاعدة العطرية، ومناسبة جدا مع الوسط العطري. هنحط منه 5. حطيت منه 6 يا جماعة عشان بس تبقوا عارفين، لو انت مش ورايا خطوة بخطوة. حطيت منه 6 لأن أنا عايز الربط يكون أقوى كمان لحد ما الريحة التانية تطلع. تمام. طيب الهيديون. الهيديون أنا حاطط الهيديون برضو الهدف. تمام. بس أنا حابك إن أنت تمشي ورايا خطوة خطوة. تحط منه 4، 4 قطرات بس. تمام. أنا مش عايز مقدمة العطر تقعد فترة، أنا عايزها بسرعة تختفي عشان يبدأ وسط العطر والقاعدة العطرية تديكي الانطباع اللي انت عايزاه. طيب البرغموت برضه احط منه 4. طيب في شيء مهم جدا يا جماعة حابب ان انا اقوله لكم بعيدا عن الزيوت العطرية اللي احنا بنحطها. تمام. آه في بقى اللينانول. اللينانول اللي هنحطه منه 9. 9 من اللينانول، لان انا عايز اللينانول يكون ده اللي هيديله انطباع ويديله حلاوة وهيديله فخامة. اللينانول مهم جدا برضو في الزيوت العطرية، هنحط منه كام؟ 9، لأن هو هيمتزج مع الزيوت العطرية كلها، وسط وقاعدة عطرية. نقطة زيادة وقعت، يبقوا 10. وارد الخطأ يحصل منكم. طيب الخليط اللي أنا عملته ده هو بسيط جدا، صغير جدا، قد لا يكون طبعا واضح، مش واضح كتير جدا، بس طبعا لما تيجي تعمليه هيكون بالنسبة لك واضح. والله ريحته ممتازة. الله. طيب الهدف ايه من الفيديو ده؟ الهدف من الفيديو ده ان انت لو انت حابه ان انت تتعلمي زيوت عطريه، حابه ان انت تعملي عطرك بنفسك، حابه ان انت تمشي ورايا خطوه بخطوه في اساليب علميه تقدر توصلك خطوه بخطوه. انا مش بقول لك هتحطي قطره من هنا على قطره من هنا، لا، الموضوع مش كده. الموضوع ان انت تستخدمي زيوت عطريه. طبعا القطرات اللي انا حطيتها دي انا عارفها ومدروسه وعارف النتيجه بتاعتها هتطلع ازاي، ولكن دلوقتي عشان ما ادخلكيش في تفاصيل يعني كتير جدا او معقده، لو انت حابه الموضوع ده تدخلي في تفاصيل وحاجه يعني كبيره جدا وسكيل كبير جدا، ده انا بقدمه في كورس
مدفوع طبعا، بيكون التواصل معايا عن طريق في الواتساب، في عفوا في وصف الفيديو. تمام، بيجي لك هو متسجل مره واحده اوتوماتيك، تقدر ان انت تتفرج عليه في اي وقت. طيب هتمشي معايا، هو عملي خطوه بخطوه، وهقول لك ده ايه وده ايه بالتفصيل الممل جدا عشان توصلي لدرجه الاحترافيه. دي حاجه. الحاجه التانيه، لو انت حابه ان انت كسريعا جدا، انت حابه ان انت تعملي العطر بتاعك بنفسك بدل ما انت بتروحي تشتري عطور مكرره من هنا او من هنا من اماكن مختلفه مكرره، لا، حابه التفرد، حابه ان انت يكون ليكي شيء مميز، حابه ان انت تختار العطر في الفصل اللي انت عايزاه فيه، في الدوله اللي انت عايزاه فيها، في السن اللي انت عايزاه فيه، ده بيفرق جدا معاكي. كمان العطر ليه شخصيات، شخصيه جريئه، شخصيه ناعمه، شخصيه سكسيه، شخصيه حابه العطر يكون سويتي، حابه العطر يكون فريش، حابه شخصيه جريئه، شخصيه رياضيه. مش كل العطور اللي انت بتشتريها من بره بتكون متوافقه مع شخصيتك. عشان كده انا حطيت لك تحليل الشخصيه العطريه برضه في وصف الفيديو، قبل ما تخوضي التجربه تقدر ان انت تشوفي وصف الفيديو شخصيتك العطريه انهي اتجاه، وبعد كده هيكون العطر ده مميز جدا بالنسبه لك. على حسب شخصيتك هتبتدي ان انت تختار الزيوت العطريه، وانا بديلك توصيات. هينزل لك كتاب بي دي اف مجانا، هيعرفك انت شخصيه ايه، والزيوت المقترحه ليكي ان انت تستخدميها هو ايه، عشان تقدر ان انت تمشي معاها خطوه بخطوه. في ملحوظه مهمه جدا، امتزاج الزيوت العطريه. يعني ايه امتزاج؟ اللي بيحصل لازم تسيب الزيت العطر ده يرتاح على الاقل 72 ساعه عشان يمتزج مع بعض، وبعد ما يمتزج مع بعضه هتشمي فيه ريحه مختلفه تماما عن الريحه اللي انا شميتها دلوقتي دي. فده هيفرق معاك كتير جدا في الزيوت العطريه بتاعتك. لو انت حابه ان انت تبتدي الطريق وتمشي معايا خطوات زي الناس اللي سبقونا ومعاهم استشارات دلوقتي بيقدموها، تقدر ان انت تتواصلي معايا. برضو في تواصل هسيبهولك عن طريق الايميل، بعد تسجيلك هبعت لكم عن طريق الايميل ازاي انت تتواصلوا معايا. سناب شات ده يعني اكتر شيء اقدر ان انا اتواصل بيه، هو اكتف جدا في سناب شات. شكرا، اشوفكم في فيديو جديد وعطر جديد. سلام عليكم.